فاش غادي تحل ال fichier Excel اول خطره، غادي يخرج لك هاد la page الاولانية اللي هي تاع ال contactez-nous. هاد la page اللي غادي تمكنك باش تواصل معنا في اي حاجة خاصك، بحال الا ما فهمتيش شي حاجة في هاد ال formation، ولا خاصك شي fichier اللي يكون مطابق للمشروع ديالك، ولا اي استشاره في المشروع ديالك، في التجارة ديالك، تقدر تكونتاكتينا، حنا غادي نتواصلوا معاك وغادي نجاوبوك في اقرب وقت. غادي نجيو la page الثانيه، غادي نلقاو la page d'accueil فيها السمية تاع ال produit مع la date مع بطاقة تعريفية للشركة ديالك. في la page الثالثة غادي نلقاو tableau de bord. tableau de bord هو واحد الجدول اللي ملخص اللي كيوريك النتائج ديالك وفين غادي المشروع ديالك وكيفاش النتائج اللي كيحققها بطريقة ملخصه، وكيعتمد على جوج تاع العناصر: التواريخ مع ال chiffre d'affaires. اشنو هو ال chiffre d'affaires؟ هو الكمية اللي بعتي مضروبة بالثمن بشحال بعتي. le coût d'achat d'approvisionnement هو التكلفة بشحال شريتي هذاك ال produit، داك المنتوج. عندك جوج حالات: اما كتشري منتوج باش تعاود فيه البيع، اما كتشري بزاف تاع العناصر باش تكون بهم منتوج. الا كنتي كتشري بزاف تاع العناصر، le coût d'achat d'approvisionnement هو بشحال تقاموا عليك هذوك العناصر كاملين، بشحال شريتيهم كاملين، هذاك هو le coût d'achat. le coût de la production هو تكلفة بشحال تقامت عليك باش جمعتي هذوك بزاف تاع العناصر باش تردهم منتوج كامل. هادشي كامل غادي نشوفوه بال détail فاش غادي ندوزو الشهر بشهر. Le coût de commercialisation، شحال خسرتي مثلا في هذيك الحملة الاعلانية اللي درتي في Google Ads، ولا بشحال عطيتي هذوك les influenceurs اللي بيديروا لك الاشهار. le coût administratif هو التكلفة اللي مثلا الا كان شي واحد خدام معاك اداريه، شي واحد اللي تيليفري معاك، شي واحد اللي خدام معاك، غادي تدخلو في coût administratif. Le coût de revient هو بشحال تقام عليك ال produit كامل من الاول حتى الاخر، من شراء المادة الاولية حتى تيولي صافي produit واصل عند ال client. La marge nette هي ديك la marge اللي كتربح انت في ال produit. المهم للاشاره، هادو راه غير نتائج اللي اعتباطيه، mais غادي نديرو واحد le cas pratique اللي غادي نشرحو فيه بزاف تاع الحوايج. وبلا ما نوصيكم اصحاب الفلوس على ديك j'aime و abonner وكملوا ال formation معنا.